بتاعتي سلكه من غير ارجون. ها؟ لا دي مش ارجون، سلك اوتوماتيك. سلك اوتوماتيك. ستارت يلا اشتغل. اقفل الفرامل الاول. ها شغل كده امر اللحام. نزل شويه نزل ايه؟ زود السرعه تاني، زود السرعه تاني. بس زي ما هي كده. ارفع سلك. لا بتشتغل دائري برضه. فالكنترول اللي هو ضغطين وتثبت عليها مثلا زي الموقع والبوكس الثالث هي في منها موديلات ثانيه بتشتغل دائري نفسها. موجود هجيب لك خلاص بس البودره بتاعتها خلاص. ما هو بقى العرابي اللي انا عليه الاول. ما انا لسه بقول لعبد دلوقتي محمد اقفل. ها ما تقلقش من عمرو، انت دلوقتي منهم عمرو. انا قافل البودره من بدري على فكره. من بدري عشان تفضي للاخر بالظبط. استنى في كيس مفتوح يا زلمه. لا انت عاوزين نخف الامبير والسرعه، نزود السرعه شويه. الامبير عالي. السلكه دي 3 مللي ما ينفعش على الامبير ده كله. السلكه عاليه، الامبير عالي قوي خلي بالك. انا وطيتها لك. ها السلكه دي اخرها 150 امبير على فكره. اخرها 150 في الاوتوماتيك. ولقيتها على 200 شويه. حطت عليها بقى. خلي بالك سخنه، هتيجي عليك سخنه. اقلبها كده لو سمحت. الكبير ده اسمه ايه ده؟ انا وطيت الامبير بقى يجرب بعد كده هي طيب هتبقى مظبوطه اكتر وهيبقى البساط شكلها احسن كمان يعني. علي كده.